مرحبا عادل. اهلين عباس. شو هيدا اليوم؟ شو خير؟ شو هيدا اليوم؟ شو؟ لا كثير. Il fait très chaud عادل اليوم. ايه؟ Très chaud، ما معقول. Très chaud. شو très chaud؟ يعني حر، طقس حر؟ ايه très chaud، بعمل لك شوب يعني شو الشوب شو مش حار؟ ايه ايه. Il fait très chaud. Il fait très chaud، ايه. شو هيدا؟ شو؟ حلو. شو؟ موزايك كثير حلوة. وين في موزايك؟ اوه هيدي انا بقول يمكن شيء بيتهوفن. موزايك الموسيقى شو اسمها؟ Musique. موزايك بالفرنساوي. Musique. ايه هي. طيب إيه. ماشي مش موزايك. ماشي يلا. قد الساعة معك؟ 3:10. خلص ما رح تجي. مين؟ بنت رفيقتي، عندي موعد انا وياها هون. والله؟ 3/4 الساعة صار مأخرة خلص. Never nice عادل. كيف؟ Never nice، ما بغشك انا. شو never nice؟ Chewing gum. وحده وحده. قول شو بدك؟ شو never nice؟ يعني ما تعتل هم، ما تعتل. Never mind. اللي هي. وعلكة منين تجيب لك علكة؟ ما في علكة، اعمل لك chewing gum يعني chewing gum. شو chewing gum؟ لا يعني جاية. She will come. She will come، she will come. لا كثير. ماشي ماشي ما انتبهنا. شايف شو عم بيصير بهال Euro Cat؟ Euro Cat؟ يا حبيبي. Euro Cup عباس. Hello guys. Hello. How are you? Good. أهلين أهلين. I'm from BBC News website. I'm doing yes a report about the Euro Cup. Story يعني؟ A story, yes. ايه خلص. شو بها شو عم تقول؟ Do you mind if I talk to you guys? لا لا لا. This is my photographer زياد. لحظة، ليه انطلقتي فرد انطلاقة؟ شو عم تقول؟ هي من ال BBC News ال website. وعم بدها تعمل مثل عم تعمل مثل تحقيق عن قصة ال Euro Cup وكذا. لك فهمت هلا شو عم تشرح لي؟ انه هي انجليزي يعني؟ ايه انجليزي. بس عندي كرم. بس Yes, can I? Can I? ايه ولا؟ Okay. يلا have a seat, have a seat. Can you take a photo? لحظة لحظة. Have a seat. كيف؟ What? Have a seat. شو have a seat؟ لك have a seat يعني عدة. Have a seat؟ Have a seat. طيب sorry. الله يوفقك. Sorry ما انتبهت. Sorry sorry. Sorry. Please please sit down. Okay. I am English، بحكي منيح. He speak very well. Yeah. Very well done English. Yes. أنا very well done Of course, of course. نعم. Okay, sir. I will start with you. Okay. Who's your favorite team? My favorite team is I'm with Italy. With Italy. Italy, yes. Okay, great. And you, sir? اسباني. اسباني؟ اسباني. كيف اسباني؟ شو خصك فيي؟ كيف اسباني؟ انت شو قلت؟ انت مع مين؟ مع ايطاليا. طيب ايطاليا ايطالي واسبانيا اسباني. كيف هاي؟ هي يا اخي كيف؟ المانيا شو؟ الماني. وكرواتيا؟ كروتي. خرطي. انت خرطي. Okay, I cannot understand. So no worries. في لعيب اسمه شيخشنكو. هيدا شيخشنكو، شيخشنكو ما بتعرفيه؟ What's شيخشنكو؟ شيخشنكو هذا الكرواني ولا شو اسمه؟ شو كرواني هاي؟ اوكراني. اوكراني اوكراني. شيفشنكو. شيفشنكو. شيفشنكو، شيفشنكو. Okay, yeah. شيفشنكو وما صدق. I don't know. تفضلي. هول فرقتهم عادل عم يعملوا استاتيك قوية على هذا. شو استاتيك؟ استاتيك، استاتيك يعني احصاء، شو اسمها؟ Statistic. شو قلت انا؟ استاتيك. طب sorry ما انتبهنا. غلط. ايه خلص ما انتبهنا. Yes. Okay. Yes. So. Yes. My favorite team is Italy, إيه. And Italy will. I You think it will win? Yes, they will win the world, the Euro Cup. لا win ولا 2 ولا 3. رح اقول لك شغله، هول ما بيربحوا الا بالبلنتي. نعم. يا جوالهم offside يا الجرى الحمار تبعهم. جورال؟ ايه ما شفتوا ليش باول قفط كيف كبسون؟ قفط؟ اول قفط. ايه شو اشبك شو قفط؟ القفط يعني نص هذا شو اسمه؟ Okay, wait, wait. الشوط الاول شو اسمه؟ قفط، قفط. Half time. اللي هو half time، اللي هو Half time. يا عادل انت ليش بس تشوفني طالع طلعت بالانجليزي بتكسر لي مقاديفه؟ مش مين عم بكسر لك مقاديفك؟ حتى قدام الاجانب بتكسر لي مقاديفه. عم تحكي غلط يا عباس. انت بتحكي انجليزي؟ Sorry? You speak English? Yes, of course I speak English. فرنساوي؟ No, French. Yeah, a little bit. Pourquoi؟ كيف؟ Pourquoi يعني ليه؟ شو pourquoi؟ Pourquoi يعني ليش؟ يا pourquoi يا why. ما هي بتحكي انجليزي، اذا ما بتفهم انجليزي بتفهمها بالفرنساوي، عم بقلبكم عمي. انت كمان جاي تعملي تقرير وما الك عليها بالانجليزي؟ Okay, thank you very much, sir. Thank you. No, Thank you. I cannot continue. Ziad, please, can you come with me? I saw your jaxes, very blues. What? Very blues overnight. Crazy, you are crazy, man. Overnight على ال beaches. لا كثير هلا.